Azul fell-akent, amek i tettilimt? J'espère que vous allez bien. ان شاء الله la vidéo ينو كنتي تشوفوكم بخير وهي خير وكي تتمنيت. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح و la vidéo تاعي تلقاكم كامل مهنيين وصحتكم لاباس واموركم كامل ملاح. سمحمتي كان طياغ في تيكلتاكي وتخدم les vidéos، الله غالب اللي ساعة les commandes، donc j'ai pas le temps باش كنا نفيلمي. Donc البنات قلت لكم سمحوا لي على الغيبه، طولت عليكم هاد الايامات parce que كنت خدامه عندي les commandes، donc لازم نوجدهم، ما عنديش الوقت باش نفيلمي لكم. بصح اليوم j'ai décidé ندير لكم هكذا فيديو نبارطاجي معكم هكذا شويه شويه des recettes، شويه من كلش. Donc كيما شفتوا البنات هنايا حبيت نوري لكم كيفاش نجهز الطلبيه تاعي. درت هذا الموديل اللي دار حاله في المواقع التواصل الاجتماعي، في الفيسبوك، وين نروح نلقاه. خرج هذا الموديل بزاف هايل، بصح dommage ما كاشو في الفيتنام، متواجد غير في ال coton، بصح هايل هايل هاد la parure. Donc حبيت نبارطاجي معكم كيفاش نشبحها وكيفاش نوجدها la cliente. Donc كيما شفتوا toujours كاين ماك فوق la commande استفكر la cliente يلق toujours تشبح وكل خدمة تاعها شي تشدها السر هذا خيط sachet كي comme ça تي propre présentable. À part ما الا الغالب كفاية حاشيتنا كفتي ساشين، des fois تشغل الوقت تكراس تكني des sachets normal، mais l'essentiel تيري propre. Mais j'aime bien ما تخدم هكاكي تحسو le travail نخدمه يساعد قيمة، même la cliente ني غتفرح surtout ما يتسيد. وهنايا خرجنا انا وراجلي رحنا جبنا كامل شويه شويه من الخضره واش نستخدمو كامل. Donc جيت هنايا كاين الخضره اللي غسلتها، كاين اللي لا لا parce que راح تفسد، كيما الطوماطيش والخيار et tout هادو غسلتهم، بصح الاخرين ما غسلتهمش. Donc جبت هذاك تاع الفريجيدير غسلته bien وحطيت له فوقه هكذا papier torchon وحطيت كامل وستفت كامل الخضره تاعي. وهنايا البنات حبيت ن partager معاكم واحد la recette تاع البريوش، بزاف هايل هذا البريوش، يجي بنين والشكل تاعو يشهي. Donc بالنسبة للمقادير درت كاس حليب يكون دافي، 3 مغارف كبار تاع السكر، مغرفة كبيرة تاع خميرة الخبز، زوج حبيبات تاع البيض، معلقة صغيرة تاع la vanille، وزدت معاهم واحد السر عطالو بنة بزاف هايلة، هي مغرفة صغيرة تاع ماء الورد، ماء الزهر. Donc ذيكي راني في تخمغ يوث la recette البريوش شكيت مليح، même الكوين سمي سوفلي كلي شكيت مليح. Donc pour la recette سخدمغ الكاس يفكي يحمى تياد كان اني غاس سنة ملايين تاع جاي تمقرات la levure، شطوح الملح، اني غاس 3 خونجين سكر، la vanille، كذرني غاس كرا شطوح هكاكي تقدرين بومن زهر. اما لكن زهر يتاكيز d'un goût exceptionnel تفاهد شكيت مليح مليح. Donc voilà البنات نخلط كامل المكونات حتى ينسجموا، ومن بعد نبدا نزيد الفرينة بشوية شوية. هنايا البنات نبدا ندير في الفرينة شوية شوية، نخلط بال fouet ومن بعد نكملها بيديا حتى تولي لي une pâte. هكذا سخمغ الفارينة شطوح شطوح. Bon الفارينة كل يوم الفارينة ينس نكيني سخمغ ثاكي تويم ثاكي تلها مليح pour les gâteaux et tout. Donc ترى شطوح شطوح خلطات ال fouet ومن بعد خدمات شوفوسيو المثوغة la pâte. وهنايا كي تلمت لي العجينة حكمت مغرفه كبيرة تاع la margarine، وبديت ندخلها في la pâte تاعي ونعجن la pâte ديالي حتى تولي لي une pâte شاده روحها، تولي ملساء. Donc كيف تويم ذي حداين مي جمعو كلي la pâte ني ثاغنجاي بوذيا، سكشمغتو كلي داخل la pâte ني ركيغتو كلي اما ثوا la pâte ني كنت تيقاق اما تطفي مانيس. هاي ديك la pâte تاعي بعد ما عجنتها ولات لي ملساء، حطيتها هكذايا في dans un récipient وغطيتها papier film وخليتها باش تخمر. وهنايا بعد ما خمر لي البريوش حكمت هاد ال moule تاع الموسكوتشو وقطعت كامل la pâte ديالي هكذا des morceaux presque كيف كيف، بعينيا برك، ودرت لهم الشكل تاع الورده وخليتهم يخمروا وحطيته de côté. وانايا ما بين ال brioche تاعي راهو يخمر، وانايا جيت هنا نوجد la marinade اللي نديرها لل poulet تاعي. Donc خرجته من ال congélateur باش يديكونجلا. وهنايا في un bol درت شوية تاع الزيت، شوية فلفل كحل، مع طوماطيش مصبره، وزدت سكينجبير، شوية كمون، شوية فلفل عكري، وربيت له الثوم. Donc كي تسوايم ثاقي j'ai décidé تخمر le poulet ني كنت دني راكني البرازيل. كسرتيت في ال congélateur جرتي décongelé داكي خمازت la marinade، خما شطوح الزيت، شطوح طوماطيش boîte، les épices وكلي راني غنصربي غاس تيشيرت سواطاس، راني غاس شطوح المعدنوس، شطوح ال romarin، شطوح الحذاق، كزما كلي الفصيل كني كلي غير ال four mariné كلي bien le poulet ني ريخ ال four، راني غاس شطوح بومان جيختي بوا bien. Alors البنات هاوليك الدجاج تاع البرازيل. نقول لكم واش المليح فيه واش ماشي مليح، نقول لكم يعني رايي الصريح فيه. Bon، premièrement جاي صغير بزاف، شغل زعما اللي عندهم la famille ولا لازم يشرو زوج ولا ثلاثة، puisque حنايا في ربعة. Donc جانا سوا سوا، قطعتو على ربعة، جانا سوا سوا parce que جايين صغار بزاف. Donc كيف تسوايم ال poulet البرازيل كنت تهضر sérieusement كان فلاس ديني غرايو. Bon، صح مشطوح مشطوحيث، مشطوحيث مليح مليح، وين يسان la famille يقسينا ثلاثة، نكوني puisque ذا ربايبنا نفرقيتها في رباي وست سوا سوا كان اشو ذا غني يسارا اجاخوخ كسنست، كذا غني ذا خي يسارا اشمك vide ذا خي حاجة ذا غني هانديز il est très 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 propre ويسايش شمك ذا زدقان ذا زدقان مليح مليح. Donc تسير كان كي كيسوا مانك الملح كذا الخل c'est bon، ويساير صوت charné rien du tout. Donc كذا غني فيكسيون تيستيقاق مليح مليح rapidement ديوب. En plus تدمرتني par exemple d'ailleurs ال poulet ني local تدمرتني تكاو، mais par contre واقي يوسد فنين، تدمرتني توسد شغل ام la cuisse اكشوميس اذا يقاق. Donc البنات كيما شفتوا راه يبان من la vidéo بزاف نقي، ما عنده حتى حاجة باش تغسليه برك، ما تشوطيه ما والو. وتاني اللحم ديالو جاي حمر، وتاني بزاف كيفاش نقولوا بالخف يطيب. Donc ثقبته كامل هكذا بالموس ودخلت له كامل la marinade و دخلت له كامل في الداخل، ودرت له شوية تاع الماء وغطيته بالالومنيوم مع ورق الزبدة ودخلته لل four. وهنايا بعد ما خمر البريوش تاعي شوفوا كيفاش طلع ما شاء الله. درت هكذا صفار تاع البيض وزدت له شوية تاع الحليب، شوية تاع la vanille، ودهنته كامل من الفوق وزينته هكذا بشوية كاوكاو effilé، وال côté الاخر زينته بشوية سانوج. voilà بعد ما خرجت البريوش تاعي شوفوا الشكل ديالو جا كي الورده، بزاف هايل والمنظر تاعو بزاف شباب يشهي. درت من الفوق شوية تاع sucre glace هكذا باش نشبحو برك، وهذه اختيارية، كل واحد التزيين تاعو، كل واحد كيفاش يحب. Donc voilà مكيستوي مثل البريوش نينو ميكبوهم كي ديفا vraiment top. En plus الصيفين الشبح يفغد شغل la fleur ذا مني الورد يخدم هاكني افكيز d'un goût exceptionnel، يسان très bon goût. ذاكي زعما كنت دا morceau تويم ثم كي ديفا داخل يفغد شغل l'éponge دي. وهنايا بعد ما طابلي ال poulet تاعي رافقته هكذا بشوية تاع تليتلي. نقول لكم الصراحة هذا ال poulet جاي بزاف بنين، ما عندوش بزاف différence مع هاد الدجاج تاع local، وناس داري كامل قالوا عليه هايل بنين. وتاني انا الحاجة اللي عجبتني فيه ساهل للطياب، دقيقة يطيب، puisque la peau ديالو بزاف رقيقه. وتاني زعما الصدر تاعو جاي كيما la cuisse، ماشي كيما تاع ال local، الصدر تاعو يجي شوية خشين. Donc c'est pour ça انايا حبيتو. انا نقول لكم في الاول خفتو، بصح كي كليتو جا بزاف هايل. اللي راهم يخافوا منه ولا انا نقول لكم غير شروه وطيبوه bien، ما تخافوش. Donc البنات هذه هي la vidéo تاعي لنهار اليوم، j'espère تكون نالت اعجابكم، ولا عجبتكم ما تنسونيش ب les j'aime ديالكم و les commentaires تاعكم الشابين والحلوين. دعموا لي القناة، بارطاجيوها مع الاصدقاء هكذا باش تكبر. ما عليا نقول لكم غير تهلاو في روحتكم، نتلاقاو في فيديوهات جديدة مع روتينات جداد. نحبكم بزاف، bye bye. بليش. يوم غادي يشتاق.